فجأة بس خلصت الكورونا وطلعنا، صرت امشي بالطريق انا الاقي العالم عم تطلع فيني، صرت اطلع بثيابي انه شو بني شيء يعني. بس طلقنا ما كانت بحياته يعني هي. تيتي معقول نشوف في حدا بحياتك؟ في حدا هو محسسني انه انا بحياته كل شيء مهم يعني. ساعة بدنا ننطرك تتجي، قاعد هيك فوق راسنا هون، اعطينا نتفة وقت تنقي. Sorry؟ نقينا. Sorry بس بعد ما لحقت تروح فتوش؟ تبولة. او بتعرف تبولة. نحن انه عائلة كثير متواضعة. ما خليتيني شيء يا زلمة، شغلك مش كثير ولا بد. بدك عم يطلعوا بشوار بالعرق. بعد هيدا please. بس يا حبيبتي شوفي لسه تحطي لي صحون من عندك. مش عم تعملي، مش عم تعملي. حريشك.